وين يا حبيبتي؟ مشتاق لك كثير انا. انا كمان. في عندي لك خبر حلو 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 بجنن. عن جد؟ اه والله، بكره اهلي بدهم يجوا يخطبوكي الي. طب افرض بابا ما رضيش؟ افرض بابا ما رضيش؟ ولا يهمك يا حبيبتي، والله العظيم لبعت لك جاهه من باب دارك لباب دارنا، انت فاكره حالك قليله عندي؟ كنت بتحبني يا محمد؟ واكثر من هيك يا روحي، مالك؟ بس افرض بابا ما رضيش يا محمد. والله العظيم بحارب الدنيا كلها عشانك، والله لبعت لك جيش مسلح من باب دارك لباب دارنا، مالك؟ افرض بابا بدوش يجوزنا هالجيت. حستناك يا حبيبتي، والله لاستناك لو بدي استناك 10 سنين كمان. لا بتحبني يا محمد؟ واكثر من هيك يا حبيبتي. افرض محمد خلال السنين هذول اتجوزت. تجوزتي؟ حتجوز طبعا يا حبيبتي، ايش بدي اعمل؟ مش بقول لك انه انت بتحبنيش مش مصدقني. لا يا حبيبتي والله بحبك. بتحبنيش؟ لا بتحبني والله بحبك، والله العظيم لاستناكي لما تتطلقي واتجوزك لو كان معاك 10 اولاد. ولا بتحبني يا محمد؟ واكثر من هيك يا حبيبتي، ولك انت روحي والله، والله لا تقدم لك بعد ما تتطلقي كمان. طب افرض بابا ما رضيش. بابا ما رضيش؟ اسمع اقول لك شغله، انت من هالقيت طالق، انا رايح انا عم ابوكي.